أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكلمة طيبة نبات لا إله إلا الله محمد رسول الله دائما كلمة شهادة ولقائي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائما كلمة تمجيد من بذلك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام كلمة توحيد من يكره لا إله إلا الله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيد الخير وعلى كل شيء قدير. تنسمى كلمة أستغفر الله من كل ذنب أذنبته أمدا أو تارا سرا أو علانية وأتوب إليه ما الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه إنك أنت علام الغيوب وستعلم أكفى الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فجمع كل ما الذي كفر ولا كفر سنجات أنا وإني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به واستغفرك لما لا أعلم تبت عنه والتبلات من الكفر والشرك والكذب والبدعة والانتواء والبهتان وفي كل أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله.